قالوا أوروبا بلد كفار، أمريكا بلد كفار، كندا بلد كفار، أستراليا بلد كفار، الخواجات دول كلهم كفار. طيب وينو بلاد العرب المسلمين؟ ما تفتحوا بلادكم للناس التعبانة والناس الدايرة تعيش ودايرة لقمة تعيش شريف، بدل ما هي تموت في البحر غرقانة كل يوم كل أسبوع وكل شهر وكل سنة. السعودية وينها؟ الإمارات العربية المتحدة وينها؟ دبي دي براها السريلانكيين والهنود والبنغلاديش والفلبينيين اللي فيها أكثر من سكان دبي الأصليين. كسر كلام فارغ، وانا نقول له السبلو يا جماعه او كيس فنان جيت لكم بموضوع جديد. الناس بتقول يا اخي الفرق شنو بين السمبك واللوتري؟ الاحسن يا السمبك ولا اللوتري؟ والناس اللي ما عارفه السمبك هي السفر الى اوروبا عن طريق التهريب. انا شخصيا بقول لك طريقه اللوتري ده احسن من السمبك ده بمليون الف مره. انا دايرك يا عمك تعمل سبسكرايب وفعل الجرس واديني اشتراكات هنا واللايكات والكومنتات هنا يا ابو الشباب، عشان الموضوع ده سخن جدا جدا. اكثر من 300 شخص مات في البحر الابيض المتوسط غرقا السنه دي بس، يعني 2021. وقبل 5 ولا 6 ايام اكثر من 100 نفر برضه مات في البحر الابيض المتوسط ده برضه غرقا، وفيهم سودانيين. وهنا دايرين نقول يا ربنا ارحمهم واغفر لهم، وان شاء الله تكون اخر مره. يلا الاحسن يا اللوتري ولا طريقه السمبك دي اللي هي التهريب؟ اللوتري احسن بكثير من التهريب. بطريقه اللوتري يا جماعه انت لو نجحت بتيجي امريكا وعندك شهر شهرين ممكن تبدا تشتغل، شهر شهرين وممكن تبدا تشتغل وتعمل قروش وتساعد اهلك في السودان. عندك طريقه ممكن تجيب اهلك، امك ابوك مرتك اخوانك ممكن تجيبهم هنا. لكن عن طريقه السمبك ممكن انت تموت في الصحراء جوعا ولا عطشا. قبل 2-3 في اسره كامله سودانيه ماتت في الصحراء من جوع وعطش. ولو انت قدرت تخش ليبيا، في ناس بيقولوا يا اخي قبضون وعذبون ودقون وقالوا لهم لازم يتصلوا باهلهم في السودان وطالبين منهم مبلغ معين، $5,000 امريكي، $20,000 امريكي، ولو انت ما دفعتها ممكن يدقوك ويقتلوك ويبيعوا اعضاء حقتك الداخليه، يعني قلبك كلتك الحاجات الدسيسه الشغاله دي بيشيلوها بيبيعوها للناس تاني. فانت لو داير تمشي بطريقه السمبك ده وتجاسد بحياتك انت على كيفك. اللوتري دي يا جماعه انت لو قدرت يكون عندك شويه مهنه في يدك، لو انت بتاعت التكييف والتبريد، ولو انت مثلا سباك مهندس كهرباء، ولا انت ممرضه ولا ممرض ولا دكتور وجيت البلد دي، تكون عندك فرصه كبيره جدا جدا. اما الناس اللي مشوا بطريقه السمبك لاوروبا وكده، في فيديوهات وفي اخبار جاتني بانه الناس دي لسه عايشين في تعب وبيفرشوا في الشوارع وبيمشي بيبيعوا الشنط في الشواطئ ودارين يبيعوا حاجات في الشوارع زي اللي كانوا بيبيعوه في السودان. فهم ما عندهم اوراق للشغل، ما عندهم اوراق للدراسه. صعبه يا جماعه العيشه في اوروبا لو انت جيت بطريقه السمبك. اما تجاره الاعضاء البشريه، في اكثر من 10,000 بيع وشراء للاعضاء البشريه دي في السوق الاسود. انت داير تطلع من السودان، داير تجاسفه مجاسفه من الصحراء للبحر، تمشي لحد اوروبا وانت ما بتفكر وداير تجاسف بروحك. وما كل انسان طلع من السودان دخل ليبيا ومن ليبيا خش البحر ووصل اوروبا دي يا جماعه هو عايش حياه بتاعت ملك. ما في. الناس مرت بتعب وتعذيب واهانه وضرب وتشت نار، وفي ناس بيطفوا فيهم السجاير، في ناس بيطفوا في وشوشهم، في ناس بيموتوا، في ناس بيقتلوهم وبيبيعوا اعضاء حقتهم. اسال نفسك هل انت مستعد تمشي وتجاسد بحياتك وتخوض حياتك في خطر عشان تمشي اوروبا؟ اللوتري يا جماعه طريقه قانونيه وما فيها مجاسفه لحياتك، ما فيها موت، ما فيها تعب، ما فيها تعذيب. انت قدم، لو نجحت نجحت، ما نجحت في السنه الجايه، وفي خلال السنه دي انت ممكن تجاسف فيها اي قروش شغل بجايه او شريفه، تكون قاعد جنب اهلك، جنب اخوانك، جنب امك وابوك، وانت تكون معزز ومكرم. السودان فيها تعب. انا من عمري 5 سنة بسمع السودان ده تعبان، السودان ده فوق مجاعه، السودان ده فيه حرب، السودان ده فيه كل شيء، لكن بجاي ربنا فتح لنا وتخارجنا. وانت ما تنسى كل زول عنده قسمته. بالسنبك انت لو وصلت ما بتقدر تمشي جامعه،
ما بتقدر تشتغل زي الناس ويدوك يا اخي اسمع باي تشيك حقتك مثلا الراتب حقتك وكل شهرين ثلاثه يزيدوا لك الراتب حقتك ده. انت لسه تكون مجازفه في السوق من سوق ميجاي لبيجاي، وفي ناس بينوموا في الشوارع وفي ناس بيقبضوهم ويدخلوهم السجون وفي ناس بيعملوا لهم كشات وكلامات دي. انت احسن ليك اللوتري ده، عشان انت لو جيت هنا انت بتكون معزز مكرم، عندك اوراقك، عندك الجرين كارد حقتك، بعد شهرين ثلاثة شهور ان شاء الله تكون عندك جرين كارد حقتك في جيبك، تبدا تشتغل والحكومه الامريكيه بتكون عارفاك وانت بتكون في السيستم بتاع امريكا بانك انت مواطن امريكي شغال الحمد لله. وانت لو شايفني وسامعني انا بقول لك في وشك، انا ما بشجعك تمشي اوروبا عن طريق السمبك ده. انت لو قنعان من نفسك وداير تنتحر اخليك تنتحر في بلدك، عشان انت ابوك وامك واخوانك يعرفوا بان انت مت ويهودا غبرك. الناس يمشوا ويعزوا اهلك وما في زول يقول لي يا اخي اسمع انت اسكت ساكن، انت ما عارف الوضع هنا في السودان واحنا تعبانين واحنا ما لاقين واحنا في السودان كده وسودان كده وكده. انا ما بقول لك ما تجاسف تتخارج من السودان لو وضعك ما تمام وداير تشوف لك طريقه تتخارج بها. انا بقول لك يا عمك فتش طريقة تانية غير السمبك ده. كفاية الناس بتموت كل شهر كل يوم كل أسبوع، الناس بتغرق في البحر، وكفاية قلوب الأمهات اللي اتقطعت من خبر الموت، خبر الوفاة، ولدك مات بنتك ماتت في البحر وما عندهم غبر. يعني أنت تغرق في البحر وتاكلك سمك القرش، في عيال اتيتموا وفي نساوين بقوا أرامل، ودي حال كل دولة. المسؤولين اللي فيها ما بهمهم حال الشباب ومستقبل الشباب الجاي اللي قدام. كل شاب يقوم الصباح بس بفكر انا داير اتخارج من البلد دي، انا داير اتخارج من البلد اللي ما فيها اي شغل ولا دراسه ولا اكل ولا اي شيء منتهي. السعوديه وينها؟ الامارات العربيه المتحده وينها؟ دبي دي براها السريلانكيين والهنود والبنغلاديش والفلبينيين اللي فيها أكتر من سكان دبي الأصليين. يعني السودانيين ده ما بيعرفوا يكونوا سواقين تكاسي في دبي، السودانيين ديل ما بيعرفوا يكونوا غفرة، السودانيين ديل ما بيعرفوا يمسحوا الأرض، يمسحوا المستشفيات الكبار في دبي، ما بيعرفوا يكونوا سكيورتي في المطارات الكبيرة دي في السعودية وفي دبي يعني. ولما تكون في حرب أول الجيش اللي بينادوه هو الجيش السوداني. أيوة الجيش السوداني ده جيش عربي صنديد، جيش عربي قوي، الجيش السوداني ده بيقدر بيدافع عننا وبيدافع عن الدول العربية. يا شباب يا سودانيين افتحوا عيونكم دي يا جماعة واعقلوا. انت ربنا لما نفخ فيك الروح ده ما قال لك امشي تلعب بيه، اداك الروح ده عشان انت تمشي وتعمل حاجة كويسة في حياتك، ما تقوم تمشي ترميها في البحر ولا تمشي توديها في الصحراء. هو لو كان ما داير يديك الروح ده كان اساسا ما اداك له في البدايه. ما تسمع كلام الناس اللي قاعدين في ليبيا ولا قاعدين في اوروبا يقولوا لك يغشوك تعال هنا والله الجو دسيس والله هنا ضاربين الضلله وعندنا كل شيء وما تنقصني شيء. كلام ده كذب كاذب. فاخليك انت تتعب في بلدك معزز ومكرم وربنا بيفتح لك وبفرج لك وجاسفي بيجاي بيجاي لما تطلع. ولو انت داير تطلع شوف لك طلعه كويسه. فالطلعه الكويسه منهم يا حال اللوتري ده، وفي دراسات وفي اشغال وفي حاجات كثيره جدا جدا. لكن انت اصبر، انت لسه يا اخي عمرك 22 23 تمشي تموت في البحر، تمشي تموت في الصحراء. انت عارفين انك انت يعني 23 22 24 سنه ده انت الكليتين حقتك دي لسه في حاله جيده، القلب حقتك ده لسه في حاله جيده. يقوم يقتلوك يشيلوا قلبك ويشيلوا الكليتين حقتك يمشي يبيعوه لواحد مليونير مصري ولا ليبي ولا سعودي ولا اماراتي ولا هندي ولا اي حاجه. انت في الحاله دي الخسران منو؟ اسمع كلام امك، ما تكون شاب متهور وتركب راسك عشان في صحبانك ولا في زول انت بتعرفه وصل ليبيا ومن ليبيا خش اوروبا. ما تضحك على روحك، هو مشى هناك وده كان قسمته، انت قسمتك بتعرفه. انت اشتغل بالحاجه اللي ربنا اداك له في يدك. ولو الرساله ده وصلتك وانت فهمتني انا داير منك شنو، اعمل لايك هنا، سبسكرايب وفعل الجرس يا ابو شباب، وشير الفيديو ده مع الناس اللي دايره تطلع عن طريق السمبك ده وكسرها كلام فارغ.